المنتوج اللي لازم يكون عندكم في المطبخ تاعكم، بديل الشوكولا للوجدان، متوفر في عدة أذواق، شوكولا السوداء، البيضاء، بالحليب وبالبندق. في أغلب الأحيان نستعملوها ك pâte à glacer ولا عجينة الغطس. نقدروا نغلاسيو بها مثلا فواكه ولا حلويات جافة. سهلة الاستعمال وما تسحقش نديروا لها le tempérage. نقدروا نستعملوها كمكون باش نديروا un glaçage في la pâtisserie، من le glaçage Snickers، le glaçage miroir ولا حتى le velours chocolat. نقدروا نديروا بها تانيك une ganache، une crème chantilly chocolat. وخاصة ولا حبيتوا تنجح لكم la ganache montée، استعملوا الوجدان. منتوج الوجدان أنا شخصيا دائما يفرحني ودائما بنفس الجودة. حبيتي تكوني شاف في دارك وتتألقي بتحضير أحلى وأبن الوصفات، ما عليك إلا استعمال منتوجات الوجدان. وانتي قولي لي وشنو هو رايك في منتوجات الوجدان؟